معارضك toujours. صح، هدايا في الطابله خير. ها. هدايا في الطابله. انا راني معاك. Alors يا خاوتي، حبيت نسقسيكم كاع شكون انايا، sérieusement انا شكون؟ Parce que des fois تروح لي la mémoire، parce que انا par exemple كي نمشي بركة واحد ما يعطي لي كامل هذا قبايلي. انا كي رحت في توزي يعيطوا لي l'Algérois، كي طلع الشرع يعيطوا لي التيزيوزيا، ما فهمتش انا شكون. وانت كي déjà كي تكون قبايلي هكذا، تخرج الصباح هكذا قبايلي، يتلاقى بواحد ماشي قبايلي يقول كيفاش كامل راك شارب؟ الله الله، لازم تعرفوا جذور تاع راهم عاطين فينا، ماشي كاع القبايل اللي يشربوا الشراب، كاين اللي يشربوا البيرة، كاين اللي يشربوا القهوة، كاين اللي يشربوا الكازوز، كاين اللي ما يشربوش كاع. كل واحد يدير واش يحب. Alors là فرمضان c'est la catastrophe، juste تخرج مع الصباح تلاقى بواحد ما تحشمش، علاش واش دارت لك يا الشيخ؟ ما راك صايم؟ Si والله راني صايم يا الشيخ. Alors خليونا من الكليشيات هذو، على بالك بلي الكليشيات هذو هبلونا. حنا القبايل كاين اللي يصوموا، كاين اللي ما يصوموش، كاين يصليو، كاين اخوه، كاين مهابل، كاين عباد normal كيما كاين.